بعد المعاناة اللي صراو البارح، دوكا واش حيصرالي؟ راني راح نجيب جيجي في البيس دوكا حتى الباب الواد في هاد الشتا. باك واش مليح تكون قصير وطيح شتا تقدر تخبى تحت هادو لي طوال ما يقدروش يديروها. شريكي meilleur parapluie في كاع Alger هذا هو. نعم تلاقيت بواحد الانسان. نعم واحد الزوفري هكذا لقيته هنا يدور. نعم. احقا بين لكم عفسه درت une découverte في حياتي. شتو هادية هاد العفسة هادي داروها باش تمسح بها ال basket تاعك هكذا. واش رايك في هاد، واش رايك في هاد la découverte؟ ماشي انت والله est-ce que فادتك ولا لا؟ لا انا فاتني ليك. نعم الالعاب الاولمبيكيه تاع المترو. هاي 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 هي انطلاقة هي انطلاقة. لقيتهم كاع يسنو في قدام جيجي. الغاشي يا اسمع يا اخو، اللي يجوز يشوف فيها، اللي يجوز يقول لنا جيجي هادي جيجي هادي شريكي يا بلاد. ولا غير هاد الزوج غير اللي صوب، اقسم بالله غير اللي صوب. les parkings تاع واللي يقول لي جيجي ماشي décapotable ابو العفايس. شريكي هاك هاك خو، الماء يدخل شتا تصب، لازم les parapluies هنا هكذا ندير parapluie. ايه les essuie-glaces. Bon هادي عيت وانا نصنبي فيها زادو خسروا. النار منها. Bon لازم نشوف كاش électricien en urgence parce que apparemment les fiches لازم يتحرقوا. ايه كي شوف يشوف هاك. ماني نشوف والو والو nada شريكي. مزيان كاين هاد les feux تاع الطوموبيلات اللي شغل تتبع الطوموبيل باش تعرف وراك رايح. والو شريكي انا à peu près. وليسون bon la fois اللي passée قلت لكم تلحق 150,000 j'aime ونروح ندوش في هذيك البلاصة هذيك c'est noté خلاص. دوك راح نحط واحدة اخرى تلحق 180 نتوما تخيروا les challenges وانا ندير. في نص 15. شنو؟ في نص 15. وشنو؟ في نص 15. نحي واحد voilà وريح به واحد 3 jours. لو كان نحق 100 180 180 فيها. يا فيها وراسي ما غير فيها. او طاح تليفون ومازال يصطافي تليفون قال لي ما ديرهاش، هذا c'est un signe بصح راح نديرها. واش les hommes à propos ال match تاع غدوه ان شاء الله ما رانيش رايح نلعب وما نقدرش نلعب parce que جاو لي عباد كبار قالوا لي شوف حنا نحبوك نشتوك وهذاك 6 ماناش حابين نرجع 5 juillet. تما شغلت apparemment لحقوني بزاف les messages بلي راكم جايين بزاف ومانيش حايب les problèmes، مانيش حايب يحاوزوني ما بالواد. تما الماتش ما فيهاش وان شاء الله جاتني idée راح ندير ماتش بولوغين. واش رايك اسامة؟ ماتش بولوغين تجو كاع تقدروا كاع تجو ان شاء الله، وان شاء الله يكون match caritatif باش نعاونوا دراري صغار يجوزوا شتا. هي شابه هادية والله جاتني دوكا. هاي السلام عليكم.